السلام عليكم. في هذا الفيديو غنشوفو جيستيون دي زوبجي اكتيف ديريكتوري. غنشوفو بثلاثة دي ميثود، بالجرافيك وبلي كوموند سي ام دي وبلي كوموند ديال باورشيل. فاش نانستاليو الدومين اكتيف ديريكتوري تيانستاليو واحد المجموعة ديال لي زوبجي. باش نجيريو لي زوبجي ديال اكتيف ديريكتوري تخدمو لوتي اللي سميتو utilisateur et ordinateur active directory. كاين اوتي تيح لينا واحد ال MMC اللي فيها لي زوتيليزاتور لي زورديناتور و لي زوبجي اكتيف ديريكتوري. بار ديفو تنلقاو هادشي باقي ما درنا حتى حاجه في لاكتيف ديريكتوري. واحد المجموعه ديال كونتونور مكريين بار ديفو. كاين بويلتين فيه لي جروب اللي كانوا ديجا في لوكال في السيرفر، يعني دوك اللي كانوا ديجا في السيرفر لوكالمون تيوليو عندنا هنا في بويلتين. عندنا الكونتونر اللي سميتو كمبيوتر، اي اورديناتور تزاد للدومين تيبان عندنا بار ديفو هنا. يمكن نشونجو هاد الكومبورتمون، مي بار ديفو اي اورديناتور تزاد في الدومين تيتزاد في لو كونتونر اللي سميتو كمبيوترز. l'unité d'organisation اللي سميتها كونترولور الدومين هي l'unité d'organisation الوحيدة اللي تكون في البداية باش نميزو بين unité d'organisation و كونتونور عادي. تيكون الفرق بيناتهم فواحد فليكون ديال unité d'organisation نزيدو فيه واحد الكارو هنا مقارنة مع لي دوسي العاديين. بالنسبة لي زونيتي دورغانيزاسيون عندهم دي زافونتاج مقارنة مع لي كونتونور العاديين. هما تيديرو خدمة لي كونتونور العاديين. الكونتونور غادي يجمع لي زوبجي. لونيتي دورغانيزاسيون زايدة على الكونتونور، يعني تدير خدمة الكونتونور زائد انه يمكن ليها ندير ديليغاسيون ديال لي كونترول ادمينستراتيف، و يمكن ليا نليي دي جي بي او لهاد لونيتي دورغانيزاسيون. بالنسبة لليوزرز تيكون فيه لي جروب اللي زادهم لاكتيف ديريكتوري، كاينين واحد المجموعة لي جروب، و لي كونط ادمينستراتور و انفيتي اللي ديجا كانوا لوكالمون تيديبلاساو لهنا. عندنا بار ديفو فاش نانستاليو السيرفر كانوا هاد جوج لي كونط، الا كان شي كونط اخر غيتديبلاس تا هو لهنا. و هاد لي جروب اخرين زادهم لاكتيف ديريكتوري بحال ادمينستراتور دونتربريز، ادمينستراتور شيما، ادمين دو دومين، كونترولور دو دومين، كونترولور دو دومين كلونابل الى اخره. هادو دي زوبجي تزادو فاش تانستالا لاكتيف ديريكتوري. اول حاجه اللي بغينا نكرييو دي زوبجي عندنا اما نكليكيو دروات ودير نوفو ونختار لوبجي اللي بغيت نكريي. كاين واحد المجموعه ديال لي زوبجي وانا برينسيبالمون تخدمو بثلاثه: اورديناتور و جروب و utilisateur. كاين لي زوطخ اوبجي يمكن نكريوهم، انا غالبا تخدمو غير بثلاثه. يمكن لي عاوتاني نكري غير من الفوق هنا. عندي هنا باش نكري utilisateur، باش نكري جروب، و باش نكري unité d'organisation. نبدا ب unité d'organisation. نكري وحده نسميوها ST1. بار ديفو الجروب l'unité d'organisation تكون بروتيجي contre la suppression accidentelle، يعني ميمكنش نسوبريمي unité d'organisation accidentellement. يعني إذا بغيت نسوبريمي خاص نحيد لا بروتيكسيون. لا كرياسيون تكريات وسطها يمكن ليا نكري دوطخ unité d'organisation. كرينا بميثود جرافيك، ندوزو نكريو ب لا ميثود باورشيل. باش نكريو ميثود باورشيل تنديرو نيو اد اورغانيزاسيونال يونيت ونعطيها النيم ديالها مثلا تيك، ونعطيها الباط الشومان فيها التكرية بالصيغة الداب. الا ما عطيناش الباط غتكريا ديريكتومون في لاغاسين، يعني غتكريا ديريكتومون هنا.
نعطي الباط كاينة في الأو يو لي سميتها إستا، الأو يو إستا كاينة في دي سي لي سميتو دي ماجوسكول و مينيسكول متيهموش في الكتابة، مادام مكانش التفرقة بين ماجوسكول و مينيسكول. هنا كتب ماجوسكول و كتب مينيسكول و كتب شي ماجوسكول شي مينيسكول مكاين تفرق. دي سي بوان كوم. من عندي الدومين سميتو اوف بي بي تي بوان كوم، غادي نقسمها اوف بي بي تي اول كوم، يعني نديرو دي سي اوف بي بي تي دي سي كوم. نيكزيكوتي هاد لا لين عندي، نشوفو ناكتواليزيو ندخلو لهاديك إستا نغيفخيشي ناكتواليزي ونقرا تكريات. وسط إستا غنكري واحد لونيتو دوغانيزاسيون لي سميتها تري، نكريوها بالسي ام دي، ميثود سي ام دي. سي ام دي أبرشو هنا سي لا كوموند هي الكوموند دي اس اد، ونعطي نكري او يو يونيتو دوغانيزاسيون ديال الهيلب ديالها، يعطيني الهيلب كيفاش غادي نكري هاد l'unité d'organisation. تنديرو دي اس اد و تنديرو distinguish name ديال l'unité d'organisation و نعطيو description وين نعطيو server الدومين الأخير اللي تيهمنا حنا غير distinguish name. بالنسبة كاع لي كوموند دي اس غادي نكريوهم بالطريقة هادي، دي اس اد او يو و نعطيه كاينة او يو تري، كاينة في او يو نتيك كاينة في الاو اي سميتها استا كاينة في الدومين اوف بي بي تي. نقوم اذا ندير دي سي اوف بي بي تي دي سي كوم، متهمش ماجوسكول مينوسكول. ديسكريبسيون عندي ندير ديسكريبسيون وندير اونتري. غيوسي ناكتواليزي نغيفخشي نلقى تكريات عندي لونيتو دوغانيزاسيون. بالنسبة création d'unités d'organisation de d'abord création des utilisateurs. باش نكري utilisateur غادي نكري graphiquement، تعطي البرينو ديالو نسميه تري user سميه لو نو البرينو. هنا غنعطيو اللوغين ديالو، اللوغين تسمى اليو بي ان user principal name، ولا اللوغين سام ديال ويندوز، يعني غادي يكون سابق ويندوز 2000 فوق. تيكون سابق الدومين نتبيوس لو نون نتبيوس مع السمية نسميه يوزر هادو اللوغين ديالو يوزر واحد. بار ديفو تكتب هنا يمكن من بعد نبدل شي وحدة فيهم اللي بغيت نبدل. سويفون نعطي الباسورد المود باس ديالو، المود باس خاص يكون فيه كومبلكسيتي. وهنا نديك واش هاد l'utilisateur doit changer le mot de passe à la prochaine version de session باش ما يطلبليش يبدل المود باس. الا بغيتي تخليها لو مود باس نيكسبير جامي، الا بغيت المود باس مبقاش كل 42 يوم بقى بار ديفو، كل ما 42 يوم خاص اليوتيليزاتور يبدل المود باس. كونت ديزاكتيفي بغينا نكريو كونت يكون ديزاكتيفي. l'utilisateur ne peut pas changer le mot de passe. إلا بغينا نعطي المود باس وما يبدلوش نديروها نديرو سويفون و تيرميني. هادي اللي تعطينا في المرحلة ديال الكرياسيون، وإلا ما عطاناش بزاف لي زوبسيون دير دبل كليك على l'utilisateur ولا كليك droit de propriété عاد ممكن تعمر لي زوطخ زانفورماسيون، على l'utilisateur، description، البيرو، numéro de téléphone إلى آخره من لي زانفورماسيون
لادغيس الكونت اللي بغيت نبدل اللوغين ديالو، ولا نبدل شي وحدة في هادوك لي بارامتر، البروفيل ديالو، لورغانيزاسيون تيليفون الى اخره. لي زانفورماسيون يمكن تبدلهم غرافيكمون. نكريو نبدلو السمية لوتيليزاتور، نسميه تري يوزر واحد. اوكي نمشيو للباور شيل، نكريو بالباور شيل نيو اد يوزر، نيو اد يوزر، نعطيه النيم نسميها تري يوزر دو، ولي بارامتر اخرين بزاف لي بارامتر يمكن نديرهم. بالنسبة للوتيليزاتور اللي تيهمنا هو الباط فين غيتكريا، غادي نكريوه في لونيتي لي سميتها تري اللي كاينة في لونيتي لي سميتها انتيك. الماجسكول ماجسكول متيهموش، غادي نكتب شي ماجسكول شي ماجسكول باش نبين. لونيتي لي سميتها تري انتيك اللي كاينة في لونيتي لي سميتها استيا، استيا كاينة في دي سي اوف بي دي سي يقولكم. نكري l'utilisateur, on exécute la commande, on actualise la page. تكري l'utilisateur هو اني بما ان تكري سون مود باس غادي يكون ديزاكتيفي. هنا هاد احلى فلاش لتحت يعني راه الكونت ديزاكتيفي. اذا بغينا نكريو الكونت يكون اكتيفي خاصنا نعطيه مود باس. نكريو واحد اخر نديرو بالمود باس نيو اد يوزر، نعطيه النيم. النيم خلاص واخا مديرهاش مش مشكلة، لأن تعتبر داكشي جاي موراها مورا نيم راه هو لي كاين مكانش نيم. يوزر 3 نعطيه الباط نفس الشيمان، نديرو كوبي كولي ونعطيه المود باس سام اكونت باسورد اكونت باسورد. المود باس خاص تعطى بالصيغة ديال سيكوريزي، يعني متيقبلش دير مود باس عادي. convert to secure string as plain text، نعطيه باسورد وندير لي فورس وندير enable ناكتيفي enable ندير true لا فاريابل ترو. لي فاريابل في الباور شيل نديرهم دولار. نكزيكوتي هاد لين ونشوفو اشنو عطات. عطانا لوتيليزاتور لي تري يوزر 3 اللي هو اكتيفي. بالنسبة الى بغينا نديرو نغدويو الكتابة يمكن ناخدو هاد اش اللي كاين هنا ونديرو في فاريابل باش نخدمو بليزيور فايل. كي مثلا غنخدم كري بليزيور يوتيليزاتور في نفس المود باس، ناخد هذا نكوبي، نقدر ندير ان فاريابل نسميه دابا باش نكري فاريابل ندير دولار نسميه مثلا باسورد وندير تساوي هذاك ديك الكوموند. غادي الريزولت ديال الكوموند نحطها في الفاريابل. نكري واحد يوتيليزاتور اخر نسميه تري كات ونرومبلاسي هادي بالفاريابل. ندير هنا باسورد وغتخدم.
اكزيكوتي، يعني قبل خاصنا تكون عنده هاد المعلومة هادي. هذا ران اكزيكوتي باش حد ما خاطر الكوماند ما اكزيكوتاتهاش، ما عندوش في لا ميموار انه باسورد فيها المود باس نعاود اكزيكوتاتي. ديجا عندي لو ميم نو، داك شو عطا ايرور، لو ميم نو ما يقبلش ندير ان اوتر نو ادوز. ناكتواليزي لاباج، عندي تري يوزر كات نكري. ندوزو نشوفو بالسي ام دي كيفاش تكري يوتيليزاتور. تخدمو دي اس اد يوزر، وندير الهيلب ديالها باش نعرف كيفاش تكريا يوتيليزاتور بالسي ام دي. باش نكري تندير دي اس اد وتعطي اليوزر ونعطيه distinguished name ديالو، يعني فين غادي يتحط سايم اي دي الاو بي ان فيرست نيم ميدل نيم الى اخره، المعلومات كاملين نقدر نحطهم في الكوموند. غنكري يوتيليزاتور ونعطيه مود باس، نديرو دي اس اد distinguished name ديالو سي ان بوغ لي زوبجي، و الاو اي بالنسبة للميثود اورغانيزاسيون اسمه تري يوزر 5. كان في الاو اي اللي سميتها تري، اللي كاينة في الاو اي اللي سميتها نتيك كاينة في الاو اي اللي سميتها استا كاينة في دي سي اف بي تي اللي كاينة في دي سي كوم. ونعطيه باسورد هكذا خلاص. ماشي مشكلة، هذا كتب ديريكتومون المود باس غادي قبله. و البارامتر ديزيبلد ليد ندير لنا اكزيكوت هاد الكوموند ديزيبلد باش نقول الكونط راه ماشي ديزاكتيفي. ناكتواليزي هذا نلقى راه تكري عندي لوتيليزاتور 5. ندوزو دابا لكرياسيون الموديفيكاسيون دوتيليزاتور باش تموديفي غرافيكمون ساهلة دوبل كليك وموديفي لي بارامتر اللي بغيتي. لي بارامتر انا يمكن تموديفي غرافيكمون. بالنسبة لباور شيل الموديفيكاسيون دوتيليزاتور هي سيت، غتلقى سيت في لي كوموند باور شيل. موديفيكاسيون سيت ادي يوزر يوتيليزاتور اكتيف ديريكتوري، خاص تعطيه الايدونتيتي ديال لوتيليزاتور. ايدونتيتي تقبل تروا فالور، اما ديستانغويش ديال النيم ديالو، انا ناخد الشومان ديالو كامل، نزيد ليه سي ان مثلا تري يوزر ان، ومن بعد نبدل البارامتر اللي بغيت نبدل. مثلا ندير اوفيس غنسميه راه كاين في اوف بيبت على اسمه كيف تري. نكزيكوت الكوماند ونرجع للجرافيك تري يوزر ان الاوفيس تبدلات. كدا نبدل ديسكريبسيون، يمكن نبدل اللي بغيت نبدل. البارامتر غتدير تسيري غير هداك البارامتر اللي تقدر تبدل وتختار البارامتر اللي بغيتي. كاين بزاف لي بارامتر هنا، مثلا السيتي نقدر ندير مدينة فيل خنيفرة. انا اكزيكوت كوماند غادي تاكزيكوتا. بالنسبة للسي ام دي غادي نخدمو بالبارامتر بالكوماند دي اس مود بور موديفي اليوزر، ونشوف الهيلب ديالها دي اس
مود الهلب دي عندي اسمه ديريكت دي اس اد دي اس مود دي اس مود يوزر. على ذلك تعطي ما ردش البال. دي اس السنتكس ديالها دي اس مود نعطي distinguished name. من بعد 19 بغيت نبدل غادي ندير ناخدو هاد distinguished name. هذا هو distinguished name ونبدل شي حاجة في الوتيليزاتور بسام دي. هذا نرجع نفس الكوماند distinguished name كولي مثلا بدل الفيرست نيم ونعطيه افابيتي مثلا فلو برينو اكزيكوتي ونمشي لهداك يوزر نشوف البرينو تبدلات. الا بغيت نبدل مثلا لاست نيم لو نو اسمه تري اكزيكوتي ونشوف واش غتعطي. تبدلت المهم هادو باش نموديفيو بالسي ام دي. نشوفو دابا باش نسوبريميو لوتيليزاتور. سوبريمي لوتيليزاتور بالنسبة غرافيكمون يمكن نسوبريمي شي لوتيليزاتور نكليك باليمين ندير سوبريمي ولا بالكلافي سوبريمي ونسوبريمي لوتيليزاتور. بالنسبة للباور شيل remove pour supprimer add user ونعطي ليدونتيتي ديالو. ليدونتيتي ديالو يقدر تكون ب اما distinguished name اما سميت لوتيليزاتور مثلا user. نشوفو لوتيليزاتور اللوغين ديالو. بغيت نسوبريمي هاد لوتيليزاتور غنسوبريمي بيوزر يعني اللوغين. اش ندير في اللوغين هنا اش ندير في اللوغين. شوف لوتيليزاتور اللي سميتو الكونت تري يوزر كات تروا كون بي هادي ونسوبريمي ايدونتيتي تري يوزر كات تروا اكزيكوتي. تقول اش تكونفيرمي هذا ولا بلاش. ماغاش نسوبريمي معطيتوش لوردر. باش تحيد ديك لا كونفيرماسيون خاصنا دير سكريبت دير كونفيرم ونقول ليه دو بوين فالز مبقاش يطلع لي كونفيرماسيون. اكزيكوتي هادي بقا تعطي كونفيرماسيون خاصنا دو بوين مدرتش دو بوين درت بوين فيرغول بلاص دو بوين. اكزيكوتي صافي مشى. ناكتواليزي مشى لوتيليزاتور غنسبريمي لوتيليزاتور اللي سميتو تري يوزر دو. غادي ناخدو distinguished name ونبدلو. بالنسبة لي كوموند سي ام دير خاص غير distinguished name مديرش اللوغين. وبالنسبة للاكتيف ديريكتوري يمكن نخدم هنا الاس اي دي ديالو وغادوز باش نسوبريميه. سميتها دي اس ار ام بور ريموف. غنسوبريمي لوتيليزاتور اللي هو هذا دي اس ار ام فورما دي سوبريمي متنديروش يوزر ندير دي اس ار ام نيشان كونفيرماسيون وي وغادي تسوبريمي. ناكتواليزي لاباج مشى
لوتيليزاتور مبدلش. بالنسبة ندوزو لكري دي جروب، كرياسيون دو جروب. بالنسبة للجرافيكمون هادي حاجة ساهلة، غادي نكليكو هنا، نعطيو سميت الجروب، نسميها مثلا تري ليطوندي دو جروب، واش دومين لوكال واش جلوبال واش يونيفرسال. لو شوا ديال هاد ليطوندي سا ديبون على حسب البوزوان. دومين لوكال تيكونو لي مومبر غير لي زورديناتور و لي زوتيليزاتور لي كاينين في نفس الدومين، و لي جروب لي كاينين في نفس الدومين، سواء كانوا دومين لوكال ولا جلوبال. و تا لي جروب يونيفرسال يمكن يكون، لا جروب يونيفرسال متيكونش، يمكن يكونو تما مومبر. بالنسبة لاكسي لي غوسورس تيكونو غير لوكالمون. جلوبال تيكونو فيها غير لي جروب جلوبون و لي زوتيليزاتور و لورديناتور من نفس الدومين. يونيفرسال متسمية بينا فيها لي مومبر يقدرو يكونو من نفس الدومين ولا من نوتخ دومين. بالنسبة للتيب سيكوريتي إلا كنا بغينا نعطيو لي دغوا، لي زوتوريزاسيون و ديستريبيسيون إلا كنا بغينا نخدمو غير ايميل، تنديرو اوكي نخليو جلوبال. و ممكن اجوتي لي مومبر، بروبريتي ديالها اجوتي لي مومبر، اجوتي مومبر نسميه تري يوزر دو اجوتي كوم مومبر. الجروب غنسوبريمي باش نعاود نكريوها بالباور شيل. باش نكري كوماند باور شيل تندير نيو اد دي جروب، نيم غنسميه تري، و البات الشومان غادي نقول ليه كاينة في الطريق. ناخد هاد الشومان باش معرفتش منطبقوش كلشي. و غدير بار ديفو الا مدرتيش لي كاتيغوري، كاتيغوري بار ديفو اما ديستريبيسيون سيكوريتي بار ديفو راه سيكوريتي، واخا منديرش البارامتر راه تيعتبرها سيكوريتي. و نديرو جروب سكوب يعني لي طوندي ديالها، واش جلوبال ولا دومين لوكال ولا يونيفرسال، نخليو جلوبال و نيكزيكوتي الكوموند. يمكن ليا ندير نفس القضية، يعود ديستريبيسيون ندير ديستريبيسيون. إلا حيدت هادي راه بحال الأولى، نسميها تري دو نيكزيكوتي الكوموند. هاد دوز نشوفو راه مكريا، أما عندي جوج لي جروب تري و تري راه رقم جوج. بالنسبة للسي ام دي دي اس اد جروب، و نشوفو الهلب ديالها syntax دي اس اد distinguished name تعطي فين كاينة security group yes، السكوب إما لوكال إما جلوبال إما يونيفرسال، والمعلومات الأخرين يمكن نزيدو صالي مومبر إلى آخره. لي تيه من هنا غنقولو لي راه سيكوريتي جروب سيك جروب جي ار بي، و سكوب لوكال اولا نديرو جلوبال. نسوبريميو لو جروب باش نعاود نكريوهم، سوبريمي نديرو دي اس اد جروب distinguished name ديالها ندير كولي نجيبو الشومة باش مبقاش نطبقو كلشي على زيرو.
أنا جروب سميتها نديرو السكوب، نديرو بور جلوبال والساك جار بي يس. كاين شي ايرور عندي هنا ساك سكوب هذاك ساك جار بي. انا جروب ما طبيتهاش مزيان. سان ايكالاتري انا اكزيكوتي كوموند غدوز اكتواليزي. انا جروب هي الا بغينا نسوبريم اجوتي لي ممبر بلي كوموند بجرافيك رشناها بباور شيت نديرو اد جروب ممبر تنقولو النيم ديال الجروب ايدونتيتي ديال الجروب ايدونتيتي ديال الجروب ايدونتيتي ما تعطي ديسانكوش النيم ديالها ديريكت ولا تعطي السمية ديال الجروب. السمية ديال الجروب هنا هو التري ببسط طريقة نكتبها بليدونتيتي تري. ايدونتيتي كتبتها ولا مكتبتهاش مش مشكلة. لي ممبر تقدر تزيدهم بحال اليوزر اما بالسمية اما بديسانكوش النيم ديالهم. ندير تري يوزر 3 شوش كان عندي بعدا باقي عندي هنا مكانش نديرو كات ونأجتي هداك ممبر. شوف واش كتزاد ريفريشي ممبر تزاد اذا بغيت نسوبريمي ريموف دي جروب ممبر ليدونتيتي تري ماجسكول مينسكول متيهموش راه استخدمت الجروب مينسكول و تنطبع ماجسكول متيهمش. نحي منها هداك utilisateur 4 باش نمحي تيقول كونفيرماسيون باش ايفيتي كونفيرماسيون تنديرو كونفيرم قوس على هاد سكريبتس احسن نحي الكونفيرماسيون فالس. اذا كان كوموند واحدة ماشي مشكلة تكونفيرمها ونشوفو واش تحيد اكتواليزي هو تحيد بالنسبة بالسي ام دي مكاينش ديريكتومون خاصنا نديرو موديفيكاسيون للجروب اما نزيد لي ممبر من الديبار ولا ندير دي اس مود جروب. انا جروب غنعطي الشومان ديالها انا الشومان ديال جروب ناخدها هاد الشومان ونزيدو السي ان سي ان تري ام ونديرو لو ممبر بالانجلي ونزيد مثلا تري يوزر كات نكتب كوماند اشوي هذا شوف البارامتر ممبر كي تكتب ممبرز هي هذيك ما نقرا تي اس مود
سكوب لي ممبر، هي هاديك ممبر خاصنا نبقى نعطيه بالسي ان ديالو، خاصنا نقول ممبر يكون بالسي ان على حسب. نعاود الكوموند نحيو هادي نديرو كولي ونصحو، ندير فيرغول هنا اكزيكوتي شوي لو بارامتر بين لي بارامتر انكوني. نبدا اسمود باش نموديفي الجروب. syntax des member some account remember description secret group add mbr هتندر add mbr اعمل هيب صارفة شنو add mbr شوي remember add mbr مكانش الاس. الفورما كوريكت بالنسبة خاصنا نعطو السي ديال اليوتيليزاتور. هذا من الأخطاء اللي باش تشوفوهم باش تستافدو من اد ام بي ار باش تستافدو منهم نيت ما حد يدرسهم وتعرفو شنو خاص لي بارامتر يدارو. لو فورما دو لا فالو اد ام بي ار اي انكوريكت. الخطأ اللي درنا خاصنا السي ان هنا وعاد لوبيراسيون داز تمام شوية معقدة الأمور يعني غدوز هنا الممبر عاود زد. بالنسبة شنو بقالنا سوبريمسيون دو جروب بالنسبة باش سوبريمي الجروب غرافيكمون راه باينة. بالنسبة للباور شيل ريموف عاد جروب ونعطيه سميت الجروب نسوبريميتري وندير كونفيرم ونديرها فالس باش مطلبليش الكونفيرماسيون. سوبريمي عاد سوبريمي. بالنسبة للسي ام دي بحال سوبريسيون دوتيليزاتور لأن غنحتاج غير نفس الطريقة دي اس ار ام ونكزيكوتي لوبجي نتخوفو المهم غدوز غير منلقاش لوبجي نفس الميثود لأن نفس القومة تسبريمي كلشي. كري ان كونت اورديناتور بالنسبة لغرافيكمون نكريو اورديناتور مكانش عندنا هنا فوق خاصنا نكريو من نوفو اورديناتور غنسميوه بيسي واحد اوكي غتكريو. بالنسبة لباور شيل غنكريوها بنيو ادي كمبيوتر نيم نعطيه بي سي دي والشمع بات نعطيه الشمع فين تكريو لي زوتيليزاتور
نفس الشيء اكزيكوتي لا كوموند. زين نشوف هذا نكريا نزيدو السي ام دي نسال الفنتخ سميتها دي اس اد كمبيوتر ونشوف الهلب ديالها دي اس اد كمبيوتر نعطي ديسونغوش نيم ونعطي لي بارامتر اللي بغيت نكري. انا لو درتو متاعش بزاف دي بارامتر نعطيو غير distinguished name ديالو PC3 CN pour les objets PC3 ونكولي هاديك الشغل ديجا واقيلا عندي مكوبي غنشونجو شوية هنا هاكي اكزيكوتي ريسي. هاي العملية ديس اد كمبيوتر ونعطيش distinguished name ديالها actualiser. أو عندي l'ordinateur مكري بتخوا مانيير نجي موراها suppression remove عندي كمبيوتر ليدونتيتي ديالو باسمها ايدونتيتي نعطيه فين كاين دابا نعطي ديسانكوش نيم بس هاد الباور شيل خاص ديسانكوش نيم ديالو ديسانكوش نيم كوبي كولي CN égale PC1 وبنا سوبريمسيون خاصنا نكونفيرم نحيدها مبقاش يقولي كونفيرمي لا سوبريسيون فالس اكزيكوتي هذا سي بون كوبي الشوما غادي نحتاجو في CMD لا سوبريسيون غرافيك باينة بلا ما نديروها هنا دي اس ار ام ونعطيها الشمال اللي بغيت نسوبريمي PC3 مثلا ولا PC2 وي هاكي مشى ندوزو موديفي المود باس set ad account password نعطي ليدونتيتي ونعطي السمية ديال لوتيليزاتور ولا لورديناتور. بالنسبة لورديناتور خاص تعطيه distinguished name بالنسبة لوتيليزاتور تقدر تعطيه غير لوغين. إلا كان هاديك الشي عندو في اللوغين ديرو هنا نيو باسورد تسوي نيو باسورد وتعطيه المود باس بالصيغة سيكوريزي يعني نقدر نجيبو هادي إما نجيبو هادي ونحطوها في الباسورد اكزيكوتي مبقاش عندنا تري يوزر كات التروا بقينا غنديرو كات ولا عندنا هاهي ديس غادي يولي تخنيسياليزي المود باس نديروها ولا نكون ديجا درنا فاريابل ديجا عندنا في ميموار نديرو كون فاريابل باسورد وندير اليوزر رقم 2 يمكن ليا معنا لوتيليزاتور رقم 2 مأكتيفيش نقدر نأكتيفي بلا كوموند enable عندي اكونت نعطيه ليدونتيتي ديالو ليدونتيتي ماشي ضروري تكتبها غير تكتبو باش يبان شنو هو البارامتر سميت البارامتر ممكن تكتب ديريكتومون بلا ما تكتب ايدونتيتي. غادي نشوف واش تاكتيفا الكونت هو تاكتيفا ممكن ديزاكتيفيه ناخد هذا ندير غير ديزايبل
disable add the accounts ونعطي نفس البارامتر ديزاكتيفا عندك account ديزاكتيفا. بقالنا جوج ديال لي كوموند غونومي ان اوبجي و ديبلاسي ان اوبجي. غونومي و ديبلاسي خدامة لي زوبجي كاملين ماشي غير يوتيليزاتور ولا اورديناتور. داكشي علاش كاينة كوموند سيباريمون rename add object. سنعطي ليدونتيتي ديالو ايدونتيتي غتقولي فين كان مثلا بغيت نغونومي كمبيوتر 1 نسميه كمبيوتر 2 ولا يوتيليزاتور اللي بغا يكون. نيو نيم تعطي شكون هو لون جديد نسميه بي سي 2 نسميه بي سي 3 ولا نسميه مثلا بي سي 3 اكزيكوتي. رنايم ملقاتش شي مشكلة فيها ملقاش بي سي 1 لأن عندي بي سي 3 ولكن عندي ماشي بي سي 3 هو اللي عندي نسميه بي سي 1. هو غادي تلقاه بي سي 3 نأكتواليزي ولا بي سي 1. نديبلاسي باش إلا بغيت نديبلاسي نكري واحد لونيتي أخرى نسميها تري 2 تري رقم زوج. غنديبلاسي البي سي ولا لوتيليزاتور ولا الجروب ولا أي حاجة على هداك الشمال الآخر. نمشيو موف اد اوبجكت ليدونتيتي نعطي ليدونتيتي شنو هي ليدونتيتي اللي بغيت فين بغيت شكون اللي بغيت نديبلاسي هو هذا. تارجت فين السيبل فين بغي نديه غادي نقول بغيت نديه لا التري رقم جوج اللي كاينة شاهدو مشي هاديك ولا كوموند اوبجيكت نون تروفي بي سي 1 ديجا لغونومينا لورديناتور 3 بي 1 خاصنا نعطيه السمية جديدة. نمشي نأكتواليزي لاباج نلقى اورديناتور راه ديبلاصا كان هنا ورجع هنا. المهم هادو هما لي كوموند باقيين دوطخ كوموند مي برينسيبالمون على هادشي لي كاين في الجيستيون دي زوبجي اكتيف دايركتوري. نمشي لهاد الفيشي وشكرا على المتابعة.